السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في تعلم العربية من الصفر. Welcome to Learn Arabic from Scratch. معكم صابر المشرفي، أستاذ اللغة العربية لغير الناطقين بها ومؤلف سلسلة التكلم. الآن مع الدرس الأول. The first lesson. الحروف الهجائية alphabets. استمع ولاحظ. استمع ولاحظ. Listen and notice. ألف، باء، تاء، ثاء، جيم، حاء، خاء، دال، ذال، راء، زاي، سين، شين، صاد، ضاد، طاء، ظا، عين، غين، فاء، قاف، كاف، لام، ميم، نون، هاء، واو، ياء. والآن استمع وكرر. استمع وكرر. Listen and repeat. Listen and repeat. ألف. حسنا. باء، باء. Excellent. تاء، تاء. ثاء، ثاء، ثاء. كرر مرة أخرى. ثاء. جميل. جيم، جيم. حاء، حاء، حاء. خاء، خاء. جيد. دال، دال. ذال، ذال. را، را، را. زاي، زاي. زاي. جيد، أحسنت. سين، سين. شين، سين، شين. صاد، ضاد. صاد، ضاد. طاء، طاء. ظا، ظا. مع النقطة فوق الحرف. ظا.
عين. غين. عين. غين. فاء. فاء. قاف. قاف مع نقطتين. قاف. كاف. كاف. لام. ميم. ميم. نون. نون. هاء. واو. ياء. أحسنتم. انتظروا المفاجأة في آخر الفيديو. The Alphabet Song. والآن ما رأيكم أن نتدرب قليلا؟ Let's practice. انظر واقرأ. انظر واقرأ. Look and read. Look and read. ألف. نعم. باء. تاء. جميل. ثاء. جيد. جيم. نعم. حاء. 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 جيد. ممتاز. خاء. خاء. excellent. دال. ذال. دال. ذال. راء. راء. لا. راء. زاي. سين. شين. سهل. شين. صاد. صاد. ضاد. لا. ضاد. مرة أخرى. ضاد. طا. صح. ظا. نعم. عين. غين. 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 فاء. قاف. قا ليس كا. قا. كاف. هذه كاف. لاحظ الفرق. Notice the difference. قاف. نعم. كاف. مرة أخرى. قاف. كاف. لام. ميم. نعم. نون. هاء. واو. ياء. واو. لقد استمتعت جدا. ما رأيكم في تدريب آخر؟ تدريب مهم جدا. انظر إلى هذا الحرف. Look at this letter.
حا، هذا حا. ضع نقطة فوق الحرف ثم اقرأ. نعم، خا. انظر إلى هذا الحرف، اقرأ. دال، دال. ضع نقطة فوق هذا الحرف. نعم، ذال. أخرج لسانك. ذال، ذال. واو، أحسنتم، بارك الله فيكم. لقد استمتعت كثيرا اليوم معكم. انتظرونا في هذه الرحلة مع دروس ممتعة في تعلم العربية من الصفر. Learn Arabic from scratch. والآن مع المفاجأة، مفاجأة الحلقة، أغنية الحروف. فاستمعوا ودندنوا. Listen and repeat with it. استمعوا ودندنوا. ألف باء تاء ثاء، ألف باء تاء ثاء. جيم حاء خاء دال، جيم حاء خاء دال. ذال راء زاي سين، ذال راء زاي سين. شين صاد ضاد طاء، شين صاد ضاد طاء. ضاء عين غين فاء، ضاء عين غين فاء. قاف كاف لام ميم، قاف كاف لام ميم. نون هاء واو ياء، نون هاء واو ياء. ألف باء تاء ثاء، ألف باء تاء ثاء. ألف أسرة، ألف أسرة. باء بقرة، باء بقرة. تاء تمرة، تاء تمرة. ثاء ثمرة، ثاء ثمرة. ألف باء تاء ثاء، ألف باء تاء ثاء. جيم جمل، جيم جمل. حاء حمل، حاء حمل. خاء خبز، خاء خبز. دال درة، دال درة. جيم حاء خاء دال، جيم حاء خاء دال. ذال ذهب، ذال ذهب. راء رجل، راء رجل. زاي زهر، زاي زهر. سين سفرة، سين سفرة. ذال راء زاي سين، ذال راء زاي سين. شين شجر، شين شجر. صاد صقر، صاد صقر. ضاد ضوء، ضاد ضوء. طاء طهرة، طاء طهرة. شين صاد ضاد طاء، شين صاد ضاد طاء. ضاء ظهر، ضاء ظهر. عين عصر، عين عصر. غين غيمة، غين غيمة. فاء فكرة، فاء فكرة. ضاء عين غين فاء، ضاء عين غين فاء. قاف قدم، قاف قدم. كاف كرة، كاف كرة. لام ليل، لام ليل. ميم مهرة، ميم مهرة. قاف كاف لام ميم، قاف كاف لام ميم. نون نمر، نون نمر. هاء هرم، هاء هرم.
واو وقت واو وقت ياء يسرة ياء يسرة نون هاء واو ياء نون هاء واو ياء ألف باء تاء ثاء ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين ذال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء شين صاد ضاد طاء ضاء عين غين فاء ضاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء نون هاء واو ياء ألف باء تاء ثاء ألف باء تاء ثاء